خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين والديكم؟ كي دايرين وليداتكم عائلتكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي، امين. كي دايرين خوتي خواتاتي؟ كي دايرين مع الجو؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. نحمد ربي ونشكرو، حنا ما بقاتش عندنا هذيك الحراره، الحمد لله، راه يتبرد الحال دابا. خوتي خواتاتي، كنقول لكم سيل تو بلي كي تدخلوا بلي كومونتير ما تنساونيش في لي لايك. نتمنى الفيديوهات ديالي يستحقوا لي لايك من عندكم خوتي خواتاتي، هذا راه فضلا ماشي امرا. اللي يدخل يكتب لي كومونتير كاين اللي كينسالي البصيمه. خوتي خواتاتي ما تنساوليش هذيك البصيمه، انا كنجي عندكم وكنجيب البصيمه ديالي. عمري البصيمه ما تنساها في حياتي، حيت ما غاديش نخلص عليها خوتي خواتاتي. نتمنى قد لي كومونتير، قد لي لايك ديالكم خوتي خواتاتي، راه فضلا من عندكم وشكرا. وكنشكركم خوتي خواتاتي، وكنشكر القنوات كاملين اللي كاتبين لي كومونتير زوينين. هلا يخطيكم عليا يا ربي، امين. الله يطول ربي عمركم، يعطيكم ما تمنيتوا، يعطيكم صحيحه جديده وحياه، وكاع اللي كيتمنى شي حاجه والامنيه ديالو الله يحققها له يا ربي، امين. هادشي اللي كنطلب عند الله سبحانه وتعالى، كنطلب عند الله يحقق لكم الامنيات ديالكم، وداكشي اللي كدومانديوه ربي ما يخيب لكمش. والحمد لله، يعني كتفرحوني بلي كومونتير الزوينين ديالكم خوتي وخواتاتي، كتزيدوا تعطوني القوه والجهد باش نزيد نحط لكم الفيديوهات. وكنقول لي اول مره تيزور القناه ديالي، خوتي خواتاتي اللي اول مره كيزور القناه ديالي، كنقول لكم فعلوا الجرس وديروا ابوني باش يبقى يوصل لكم الجديد. ونتمنىكم تبارطاجيو لي فيديوهات ديالي للناس، الاحباب ديالكم، الاصدقاء اللي قراب عليكم. هذه راه قناه فاعله الخير للناس المحتاجين خوتي خواتاتي. خوتي خواتاتي، قبل ما ندوز لكم الوصفه اللي حطيتها، نتمنىكم عند سيدي ربي سبحانه وتعالى وما تخيبوش هاد الطلب ديالي. غترحموا لي على جوج ديال الناس هاد النهار وصلني الخبر ديالهم من العائله ديالي. بنت عمي كانت في العروبيه على برا كدير الجير خوتي خواتاتي الحيط، وباش تزوج بنتها في الصيف مسكينه طاحت وماتت، الله يرحمها ويدخلها برحمه الله، يجعلها تكون من اهل الجنه يا ربي، امين. خلات البنيته عندها عام خوتي خواتاتي، باقا صغيره عندها 43 عام. وعندي عاوتاني بنت عمي الاخرى مسكينه مات لها الولد مول 6 شهور في الكرش ديالها، دارت العمليه باش حيدات وراها في السبيطار، راه ما تقدرش تهضر. نتمنى ان شاء الله الدعوات ديالكم يتقاعدوا وتبراو وترجع للبنيته ديالها مسكينه، وان شاء الله ربي يعطيها الذريه الصالحه، راه باقا صغيره الحمد لله، ربي يعطيها الذريه الصالحه. وترحموا لي على بنت عمي، راني واش غادي نقول لكم، راه 18 عام ما شفتش بنت عمي. ملي كنت دايره هذا العام غادي نمشيو نشوفها ونزورهم، ما كتبش الله. مسكينه ماتت اليومات، الله يرحمها ويدخل عليها رحمه الله يا ربي، امين. انا نتمنى لها الجنه، ونطلبكم كاملين ترحموا عليها خوتي وخواتاتي، راه فضله من عندكم ماشي امران. واخا جاني هذا الخبر راني كوراجيت راسي، واخا راني في الغربه، راك شفتوا ما كاينه طياره، ما كاين حتى شي حاجه باش غادي تمشي. كوراجيت راسي خوتي خواتاتي، وغادي نحط لكم الوصفات. وانا من داك النوع اللي مشى عند ربي سبحانه وتعالى ما كنبكيش عليه، لان كاملين هما السابقين وحنا اللاحقين. راه سعدت اللي خدم الاخره، وسعدت اللي وجد الجنه ديالو، راه ما كدومش الدنيا خوتي وخواتاتي. خوتي خواتاتي، والحمد لله على كل نعمه اللي جايه من عند الله، نحمد ربي ونشكروه خوتي خواتاتي. خوتي خواتاتي، خدتكم فاتحه، جعلت لكم مع واحد الوصفه ساحره، قسما بالله لا ساحره، عطاتها لي مرا. انا كنشد الوصفات على العيالات الكبار خوتي خواتاتي، حيت عندهم تجربه في الحياه قبل بينا. هاد الوصفه هذه عطاتها لي واحد المرا، راه في عمرها قريبه توصل 100 دابا. هاد الوصفه هذه الساحره 100%، انا جربتها، كنجرب داكشي في راسي قبل ما نحطو في القناه ديالي، لقيتها فريمون ساحره ساحره نيت بنيت. يعني انا بعدا تيك خلعتني، قسما بالله الا خلعتني هاد الوصفه هذه. خوتي خواتاتي، اللي بغى يسمن مازال غنحط لكم الوصفه ديال الضعوفيه، اللي بغى يضعف، اللي بغى ينقص في الميزان غادي يرجع مع الوصفات. وما نسيتش خوتي خواتاتي الوصفه ديال الرجلين غادي نرجع معها، وغنبقى ندير لكم مره في السيمانه الوصفات ديال الوجه ديال الرجلين. راني ما نسيتكمش، مازال ما لقيتش الصوالح اللي كنمشي عليهم فيما نمشي المغازات ديال العرب باش نشري الصوالح اللي باغيهم، ما كنلقاهمش. يعني من عند الله ما جبرتهمش الحمد لله. انا كما وعدتكم غادي نحط لكم الوصفات خوتي خواتاتي، غادي نحط لكم الوصفات 100% ناجحين. خوتي خواتاتي، كنقول هذيك الوصفه اللي كنت حطيت لكم تاع زرعه الكتان وزيت الزيتون، راه اللي عندها الشعر حرش، اللي عندها الشعر حرش واللي عندها الشعر مرولي كتطلق الشعر، حيت كنسى الحوايج باش راه كتطلق الشعر، كتردو حرير حرير. انا راه كنديرها ليا ولبنتي الحمد لله، يعني ردت لها الشعر تبارك الله. عرفتي واحد مولاي سالف، يعني طلقت لها الشعر. انا عندي بنتي شعرها مرولي، طلقاتو لها ما بقاش داك الشعر مرولي، رجعت الشعر ديالها زوين ورطب. خوتي خواتاتي، خوتي خواتاتي، ما نخلطش بشي حيت كنبغي نشارك معكم كل شيء. خوتي خواتاتي، هنا غادي نحتاج الجنجلان. عندي هاد الجنجلان ديجا محمر شاريه محمر ديجا مغسول ومنقي. هنا الحلبه خوتي خواتاتي. هنا خوتي خواتاتي غادي نحتاج اللوز.
عرفتي جربوه وردوا عليا. انا ما كنقول لكمش يعني كنعطيكم واحد الوصفات كنقول لكم خوتي خواتاتي لا هذه، كنقول لكم جربوا وردوا عليا في لي كومونتير. يعني كنعطيكم الحوايج فريمون توب، يعني كنعطيكم شي حاجه الطوب، كنعطي شي حاجه للقناه ديالي باش نزيد بها لقدام. خوتي خواتاتي اللي بغى عنده القرنفل عود النوار، الا بغى يدير واحد 5 الحبات 6 الحبات اللي يقدر عليه. انا ما غاديش حيت انا جربت غير هادو، راه تقدر تزيد معاهم حتى عود النوار، راه مزيان بزاف. خوتي خواتاتي عود النوار راه احسن الناس راه كطيب به. القرنفل راه مزيان بزاف، راه كيصفي المعده ديالنا وما تيخليش داك الرائحه الخايبه تطلع من الفم ديال الانسان. يعني الا حتى كان فمك مدبور لداخل السخانه طرطقت لك لداخل، شدي 4 ديال الحبات ديال عود النوار القرنفل خوتي خواتاتي مدغوه، غسلوه ودوروا على فمكم لا غدا ما يبقى عندكم حتى شي حاجه في الفم ديالكم. راه مزيان، هو للسخانه بزاف، تيهبط السخانه وتيطلع المناعه ديال الانسان. يعني القرنفل راه شي حاجه كبيره. اللي عنده انا هاد الساعه كمل لي القرنفل، انا القرنفل ما تيختارش معايا. كان هاد المرض خوتي كنت كنديرو بروتيج للدار، دائما كنت كنطلقوا في الدار ديالي باش ما يقيسنيش هذا المرض ديال كورونا. الحمد لله ما قاسناش، الحمد لله اللهم لك الحمد. كنت كندير الحوايج الطبيعيين اللي كنت ديجا شاركت معكم في الفيديوهات، كنعقم بهم داري. ما الحمد لله ما لا انا لا ولادي حتى واحد فينا ما تقاس الحمد لله. خوتي خواتاتي هاد الشيء هذا دابا غادي نطحنو، هاد لاغوسات ديالي غادي نطحنو، غادي نرجع معكم غنطحن في المونينكس وغادي نولي معكم خوتي خواتاتي. خوتي خواتاتي انا بعد ما طحنت هاد الشيء راني رجعت معكم. هانتوما اللوز ديالنا كيفاش ولا، الحلبه ديالنا، الجنجلان ديالنا. خوتي خواتاتي اللي بغات تسمن راه زوينه بزاف، راه الحلبه كتفتح الشهيه للماكله وكتنعسي مرتاحه. ولكن وجدي راسك للدوش وصاي شلي لحمك، يعني كتطلق الريحه في الجسم. حاجه اللي مزيانه للجسم ديالنا، ما اللي بغينا نزيدو في الوزن ومزيانه للجسم ديالنا ما يهمنيش انايا. الانسان كل صباح ياخذ خرقه ودوش ويدوش ما فيهاش العيب. خوتي خواتاتي غنقول لكم عا من غتخلطوهم. الا عندكم العسل الحره، انا ما غاديش نقول لكم العسل البيو، العسل الحره نتاع النحل، ما نقول لكمش خلطوه بالعسل ديال السكر، بلا ما تخلطوه بالعسل ديال السكر. الا عندكم العسل البيو غادي ديروا معلقه صغيره، غتخلطوها مع العسل البيو، غادي تاكلوها على الصباح، كل صباح على الخوا قبل ما تفطروا. غتصبري واحد 2 دقائق 3 دقائق عاد تفطري، ولكن ما تبعيش من موراها اتاي. حنا المغاربه مضروبين على اتاي، يعني الا باغا تفطري باتاي صبري بعدا على الاقل واحد 10 دقائق وعاد شربي اتاي ديالك باش ما تقتلكش هذوك المواد يعني المجهده اللي في هذه الوصفه هذه. خوتي خواتاتي الا ما عندكمش العسل غادي ديري معلقه مع كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب، خلطيه مع الحليب وشربي. الا ما عندكش الحليب، ما تواجدش عندك الحليب اخوتي وهذا العسل، يعني كنعطيكم الحوايج غادي ديروه مع الماء ولكن غتقاصحه شويه، ولكن شربي غادي تخلطيه مزيان وشربيه وكملي داك المعلقه اللي درتي، ولا ديري معلقه في فمك، يعني ديري معلقه في الفم ديالك خوتي خواتاتي، ديري معلقه في فمك وتبعي من موراها كاس ديال الماء سور بلاص. وردوا عليا في لي كومونتير. يعني للبشره شتي الحلبه ملي كتبداي تاكليها بعدا كتصفي لك البشره ديالك. يعني كنعطيكم الحوايج. الجنجلان راه ما كاينش بحالو، الجنجلان راه كيفتح الشهيه وكيزيد في الوزن خوتي خواتي. حيت عندي واحد الزيت، انا عندي حتى زيت الزنجلان كنستعملها بعض المرات للوصفات للشعر. يعني مازال نوري لكم زيت الجنجلان، انا كنخدمو بيدي زيت الجنجلان، كنطحنو مزيان وكنعصرو بحال اللي كندير اللوز، كنخدم زيت الجنجلان بيديا. مازال نولي معكم على الوصفات. الا بغيتوهم كتبوا لي في لي كومونتير، راه كنعطيكم شي حاجه مجربه مع عند الناس العيالات الكبارات، ماشي كنعطيكم شي حاجه خوتي خواتاتي كنقول لكم انا عطيتكم شي حاجه يعني ما مجرباش. غادي نوقف شويه الكاميرا هكا باش يبان لكم الحوايج. خوتي خواتاتي كنعطيكم شي حاجه مجربه 100%، انا كنديرها ودرتها وجربتها، عطاتها لي مرا راه قريبه دير 100. قالت لي بنتي اللي بغى يسمان هاد الوصفه هادي وبغيتو عندكم الصوجه خوتي خواتاتي في الدار خلطوا حتى الصوجه معاها. انا الصوجه دايرها بوحدها ما كنخطاهاش من السوبيره ديالي، كنديرها لبنتي. الحمد لله لقات عليها مزيان الفقر الدم، هي انا بنتي كانت مريضه بفقر الدم، الحمد لله لقات عليها مزيان. ودرك بنتي انا بنتي كندير لها هذا الشيء هذا الطبيعيين كنعطيهم لها باش نفتح لها شي شيء ما كتاكلش. عندي الاولاد عندي ياكلوا، البنت عندي ناقصه في الماكله. ملي كنعطيها هذا الشيء كتولي البنت عندي كتاكل وكتوقف الحمد لله وتولي مزيانه حتى في وجهها. انا كنعطيكم الحوايج الطبيعيين اللي ما كيقتلوا ما كيضروا خوتي خواتاتي. انا غادي نولي معكم وجدت السوبيره ديالي، ها هي انا خوتي وجدت السوبيره ديالي باش غادي ندير هاد المكونين كاملين نخلطهم. انا غنخلطهم ونرجع معكم خوتي خواتاتي. من بعد ما خويت هنايا اللوز ديالي، ها نتوما شتي الحلبه ديالي غادي نخلطها. غادي ندير هنايا الجنجلان ديالي خوتي خواتاتي،
ديروا غير الكميه اللي غادي تحتاجوها في السيمانه، ما تخلطوش كلشي، يعني غير الكميه خوتي خواتاتي اللي غتحتاجوها في السيمانه، وبقيتو تبقاو تزيدوا. انا غادي نخلط بالمعلقه وغادي نخليه، غادي نحتفظ به ماشي في الثلاجه على برا. دروك غدا في الصباح ان شاء الله على الصباح غادي ندير معلقه ليا ومعلقه لبنتي. خوتي خواتاتي ما خوتي خواتاتي غادي نخلط مكونين، يعني كنعطيكم شي حاجه ناجحه 100% خوتي خواتاتي. راه قلت لكم كنحلف لكم باليمين وليداتي الغاليين ما نعطيكم شي حاجه اللي ما ناجحش في القناه ديالي، وعمركم ما تشدوا عليا الكذوب، غتشدوا عليا الصح. ومازال تعرفوا على اختكم فاتحه نيشان، اختكم فاتحه الحمد لله عندها نيشان وما عندهاش الدنيا في قلبها، الحمد لله عندها الاخره اللي في قلبها، ما دايماناش الدنيا خوتي خواتاتي. الله يخلينا ديما نديروا الخير يا ربي امين، ولا يقوينا على الخير يا ربي امين. نتمنىكم خوتي خواتاتي تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وبارطاجيوها مع العائله والاحباب، راه كنعطيكم شي حاجه مفيده. وخوتي خواتاتي راه غادي نرجع معكم مع الوصفات. كنشكر اللي ما عندهمش القنوات وجده اختي الحبيبه راكي في القلب وغاليه، شكرا على لي كومونتير الزوينين ديالك، هلا خدتك عليا. خويا ميمون شكرا على لي كومونتير ديالك الزوينين، هلا خدتك عليا. المهم القنوات كاملين شكرا على الكومونتير الزوينين ديالك، هم اللي خدتكم عليا يا ربي امين. الله يطول لي ربي عمركم كاملين. ودابا عاد عرفتكم واقفين مع اختكم فاتحه وكتبارطاجيو القناه اختكم فاتحه، راه بيكم غادي نطلعوا، بيكم ان شاء الله غادي نكونوا قويين. خوتي خواتاتي راه بلا بكم ما كنسواو حتى شي حاجه، راه بكم ان شاء الله القناه غادي تزيد لقدام، وبكم القناه غادي تتفاعل، وبكم ان شاء الله القناه غادي يستافدوا منها الناس. خوتي خواتاتي راه قلت لكم ما غاتشدوش عليا الكذوب، وراه غادي تشوفوا داكشي بالبروف والدليل، راه ما نختكم ما تكذبش عليكم، الحمد لله مازال غنعطيكم داكشي نيشان ان شاء الله بحول الله. وكنشكركم بزاف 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 بزاف. صالي كنقول لك شكرا اختي الحبيبه لطيفه فافان لملامزو القناه الخواتات. المهم تبارك الله عليكم، قناه الخواتات مسكينه كتهز لي الفيديوهات ديالي تحطهم عندها في المنتدى، الله يكثر خيرك. القناه ديال عماد فاميليا حتى هو تيهز ديال الفيديوهات يحطهم عنده في المنتدى كيبارطاجيهم. كنقول لك شكرا خويا اللي خدتك عليا. كنشكركم كاملين اللي كيعاونوني، ما فيها حتى حاجه عيب. خوتي خواتاتي كنشكركم كاملين، وصحاب القنوات كنقول لكم شكرا وبارك الله فيكم، كتعاونوا اختكم فاتحه وباغيين تزيدوا بالقناه اختكم فاتحه لقدام، شكرا هلا يخطيكم عليا يا ربي امين. والله يطول لي ربي عمركم ان شاء الله يا ربي امين. خوتي خواتاتي جربوا لاغوسات وردوا عليا ان شاء الله، مازال غنرجع مع الفيديوهات ان شاء الله، غنشاركوا الفيديوهات مع العائله ديالي مع الحباب ديالي مع الاصدقاء ديالي، غادي يبقاو خوتي خواتاتي باش نتعاونوا على القناه ان شاء الله. غادي يدخلوا معايا نسات خوتي ما نبينوش اخوتي الوجه، غادي يكونوا كيديروا الفيديوهات من المغرب ويصيفطوهم لي انا نحطهم في القناه ديالي، غتعرفوا على العائله ديالي، غتعرفوا على امي داخل الدار، غتعرفوا على دارنا على الوالد ان شاء الله. غادي نعرفكم شويه بشويه، غادي تشوفوا عائلتي الحمد لله ان شاء الله. نسات خوتي غادي يدخلوا معايا بالفيديوهات، حيت راني انا بوحدي راكم عرفتوا مع الدراري الصغار، حيت غادي نبدا الخدمه، راه ما بقاليش بزاف غادي نبدا الخدمه خوتي خواتاتي، ما غاديش نبقى نقدر بوحدي ندير كل شيء، يعني غادي تدخل العائله ديالي بالفيديوهات حتى هما. قلت لهم ديروا داكشي اللي كديروه في النهار ديالكم بلا شيكي بلا تكبر، داكشي اللي كتحطوه في المواعين في الكوزينه ديالكم اللي كتخدموا به بينوه، وما حنا ماشي صحاب الشيكي الحمد لله، باش الناس تبغينا على حقيقتنا، ماشي نديروا شي، بغيتكم تبغيونا على الحقيقه ديالنا ان شاء الله. غادي يدخلوا معايا نسات الخوت، غاديو يديروا فيديوهات الوالدين ان شاء الله، وعماماتي ان شاء الله حتى هما. علاش قلت لكم انا القناه فاعله الخير، راه كلشي عجبتهم القناه وباغيين يدخلوا معايا حتى عماماتي، كنقول لكم مرحبا بكم عماماتي، غادي يدخلوا معايا في لي فيديوهات خوتي خواتاتي. غادي نبدا نحط الفيديوهات ديالهم في القناه ديالي، قلت لهم نتعاونوا، ما كاين حتى حاجه ما فيها حتى حاجه عيب. درتوا الخبز صوروه صيفطوا للناس، كيفاش كديروا طريقه الخبز المسمن الحرشه، المهم اي حاجه كيكه درتوا اي حاجه نشاركوها مع خوتي خواتاتي اللي غاليين عليا. خوتي خواتاتي يا العزاز يلي في القلب، راكم قسما بالله الا راكم خوتي وراكم في القلب. وكندير تحيه كبيره لواحد خالي في الرباط ومرته ووليداتو وبناتو كيتبعوني وكيديروا لي لايك، شكرا بزاف خالو، راك عزيز وغالي، راك في البلاصه ديال الوالد ديالي، ومرات خالي راكي في القلب ديالي، مرات خالي سميتها رحمه وخالي سميتو يزيد، كندير لكم تحيه من القلب للقلب، وشكرا بزاف. مرات خالي كتسول عليا يوميا في الواتساب، كتسال عليا كتسال على وليداتي وفرحانه بالقناه ديالي، لا خالي لا ولاد خالي كلشي متشجعيني، عائلتي ولاد عمي بنات عمي كلشي متشجعيني وكيقولوا لي زيدي بالقناه لقدام اختي فاتحه، القناه ديالك غتوصل للعالميه، زيدي بالقناه ديالك لقدام، راكي بنت الخير وكديري الخير ربي ما يخيبش. كنشكركم كاملين، عيان نجبد السماوات ديالكم تبارك الله، السماوات كبار داخلين معايا وكتلفوا عليا خوتي خواتاتي، شكرا بزاف خوتي خواتاتي. هذاك اللي كيرد عليكم بالعربيه راه خويا،
راه دخلتو معايا للقناه، حيت انا ما تنعرفش اخوتي نكتب العربيه، هو اللي كيدير العنوان، هو اللي كيرد عليكم بالعربيه خوتي خواتاتي. انا تنقرا غير الفرنسي وتنعرف نكتب الفرنسي. راك شفت واحد الفيديو اللي حطوه بالفرنسي، حيت ما تنعرفش اخوتي خواتاتي نقرا العربيه، شي كلمات سيتو. خويا هو اللي داخل معايا راه كيرد عليكم بالعربيه، كيقرا لي كومونتير ديالكم صحاب العربيه وكيقول لي تبارك الله اختي فتحتي كتبوا لك داكشي زوين. كنقول لكم بيزو من القلب للقلب، والله يعطيكم ما تمنيتوا يا ربي امين. وشكرا خوتي خواتاتي وكتفرحوني. نقول لكم هنا غادي نحبس الفيديو، وجربوا هاد لاغوسات ديال اختكم فاتحه، راها فعاله خطيره عرفتي شنو خطيره، وجربوها وردوا عليا. يلا بيزو، تهلاو في رسانكم، انتم في رعايه الله وحفظه.